السلام الله عليكم. Normalement ما كندخلش شي حاجة بعيدة عليه، ولكن دابا بان لي هادشي، هاد الفيلم ديال الياس المالكي، والله تعيقتو والله، اقسم بالله لا زدتو فيه، بكيتو على الدري. مالكم اصاحبي؟ كتقولوا كيدير العنصريه، ما العنصرية اللي بديتو كديروا نتوما. الطبقة خرجات بدات كتب، ونقولوا غلط يا صاحبي، نقولوا دار غلط، ما يستاهلش هاد البلباله، الضجة اللي درتو عليه. ولا قضية راي عام، ما قال والو، عيل واحد غلط في حق العباد، المسامحة عادي دايز. راه حنا عروبي، وكتقول هاد العروبية كترو، عادي دايز. العنصرية ان بنادم غيبدا يجزأ في المغاربه، المغاربة راه واحد صافي. ولد دربكم عايرك، عايرتي، المسامحة صافي. ولكن الفيلم راه ماشي في انه عاير ولا خسر الهضره، ولا فيلم انه بنادم شافوا الياس المالكي في السطح في الجديدة كيهضر مع بيكي وغيلعبوا شي لعبه، وبنادم عقلو حبس، ما حملتوهش يا صاحبي. ملي بان هاد الفيلم مع بيكي وبنادم بيكي عليه، كلشي باغي يتساب معاه، باغي يبان. خليه صاحبي الدري يعيش حياته، واش بغيتو عنده؟ هاد ميطو حنا دار غلط، خصو هذوك شي بيناتنا، خليه يسالي اش عنده، وديك الساعة الا عند شي واحد شي حاجة يجي ياخذها معاه. نتوما نوضتو بالباله يا صاحبي. هو بعض المرات كيهضر على شي حاجة وكيحلف عليها بالله، وحنا عارفين هداوي، ديك الساعة ما كيهضر حتى واحد، عارفينه في عالمه بوحدو، كيعاير روحو براسو، كيعاير راسو. ما كانش يستاهل هادشي يا صاحبي، ديروا لي هاد البلباله كاملة وترجعوه للحبس. الله يهدي ما خلق والله.